السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اسمحوا لي بزاف حيت غبرت على القناة، حيت ما كنلقاش الوقت بزاف، ولكن ما نسيتكمش. كل مرة كيبان شي plan جديد نتقاسموا معاكم. هادشي كامل باش نعاون خوتي باش يلقاو خدمة في هاد البلاد السعيد، ايضا بسبب ظروف ديال كل واحد فينا. الله يسهل على كل واحد فينا كيجي بحال. فيديو اليوم غنهضروا فيه على كيفاش تدفع شركة جوده وكيفاش تدفع ليهم بطريقة صحيحه ويعيطوا ليك في اقرب وقت. لكن كيف ما كنقول لكم ديما، انكم تصيبوا واحد السيرة ذاتية اللي تكون انيقه باش تدفعوا لاي خدمة جاتكم، وهادشي كامل شارحو في هذا الفيديو اللي كنصحكم بشده انكم تفرجوه. الا كنتي كتقلب على فرص عمل كيفاش تلقى خدمة، فراه كنصحكم تشوفوا هاد ال playlist اللي فيها بزاف ديال فرص العمل كيفاش تدفع عليهم، وهادشي كامل تلقاوه في صندوق الوصف. لكن قبل ما نبداو كيف العادة، ما تنساوناش من الاشتراك في القناة، شي like للفيديو، ومرحبا باي تساؤل في التعليق. إذا كنت مهتم أنك تخدم في شركة جودة وفي شركة الإنتاج اللي مختصة في إنتاج مواد كالحليب مثلا أو المشتقات ديالو، ولا كنت مهتم أنك تخدم معاهم في التوزيع سواء سياقة الشاحنات والدراجات بمعنى الناس اللي مختصين في التوزيع، ولا كنت مهتم أنك تخدم معاهم في الصيانة سواء الآليات اللي في الشركات أو الصيانة الدورية، فتبع معايا حتى الاخر حيت غادي نشرح لك كل شيء وجميع التفاصيل وكيفاش تدفع عليهم بطريقة صحيحة باش ما تضيعش وقتك. لكن قبل ما نبداو ننصحكم تشوفوا هذا الفيديو حيت عنده علاقة بنفس الموضوع يقدر ينفعكم. نبداو على بركة الله. اول حاجة خاصكم تعرفوا ان شركة جوده هي شركة تاسست في المغرب وهي تابعه لمجموعة كوباك اللي كتخدم في الفلاحة والانتاج الحيواني. جوده معروفة بالحليب ديالها، الياغورت، الجبن وحتى العصائر، وعندها معامل ووحدات انتاج في اماكن مختلفة في المغرب. اذا كيفاش تقدر تخدموا معاهم؟ كاينين جوج طرق باش تخدم مع شركة جودة. اولا كموظف، الا كنتي باغي تخدم معاهم في شي منصب مثلا في الادارة او الانتاج او ال marketing او حتى كتقني في المعامل، فطريقة انك كيفاش تدفع لهم، اول حاجة سير الموقع الرسمي ديالهم اللي هو copac.ma وملأ استماره تسجيل تما، او سير لموقعهم الرسمي والصفحات ديالهم في لينكدين او الفيسبوك وصيفط السيرة الذاتية ال CV و lettre motivation ديالك. ولا يمكن لك انك تمشي للمقر الرئيسي ديالهم اللي كاين في تارودة. نصيحة، حاول تكون عندك تجربه او دراسة في المجال باش تزيد الفرص ديالك باش يقبلوك. ثانيا، تخدم معهم كموسع او تاجر او حتى مساعد في احد الوكالات. اولا اذا كنت باغي تخدم معهم مساعد تاجر او موزع في الحي ديالك، تقدر تتواصل مع اقرب وكالة ديال الجودة في مدينتك، تسول على الشروط والاوراق المطلوبة وتدفع ليهم وتوكل على الله. ثانيا، يمكن لك تدفع ليهم كسائق للشاحنات، او يمكن لك تدفع ليهم بنفس الخطوات اللي ذكرنا في الاول. ثالثا، يمكن لك تدفع بنفس الخطوات اللي ذكرت ولكن كمساعد داخل الوكالة، يعني انك تكون مكلف بتفريغ الشاحنات ولا ملء الشاحنات بالسلع وكل ما يخص النظافة وتستف السلع. بالنسبة لمدة العقد اللي كتسيني مع احد الوكالات، فالعقد تيكون في الاول مده 6 اشهر ومن بعد كيعاودوا معاك العقد. شركة جودة ماشي غير منتج ولكن حتى شريك في التنمية المحلية والفلاحة المغربية. إذا كنت كتقلب على خدمة مستقرة مشروع توزيع الجودة، تقدر تكون فرصة مزيانة لك. إلا عجبك الفيديو ما تنساناش دير like و subscribe للقناة، وكتب لي في التعاليق واش بغيتي ندير فيديوهات على شركات أخرى في المغرب. شكرا على المتابعة، نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله.